السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكن يا صبايا؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله تكونوا بخير وبصحة وعافية يا رب. اشتقت لكم كتير ورجعت لكم في فيديو جديد. وإذا أنتوا جداد على قناتي فضلا وليس أمرا تشتركوا بقناتي، تفعلوا زر الجرس، تحطوا لي لايك، خليلي قلبكم عشان قناتي تكبر بوجودكم، وسلم ايديكم على اللايكات اللي عم تصلني منكم وعلى الرسائل والتعليقات الحلوة. عن جد الله يسعدكم والطيبون للطيبات، والله كلكم أخلاق وطيبة. أبوسكن أنا، الله يسعدكن يا رب يا صبايا، يحقق لكم كل شي بتتمنوه. وما تنسوني من لايك مشان يرتفع الفيديو. أول اشي بديت أعمل قهوة لأني فايقة مع جوزي بكير الصبح. قلت راح أدوقك الكيكة، وطلعوا الساعة السما صارت 7، فايقين من 6:30 الصبح. فحبيت انه اصور لكم قهوتي انا وجوزي يعني، وفقت تبارك ورجعت نامت. فحبيت انه ابدا الفيديو بس انا وجوزي، خليلي قلبكم انا. الله يسعدكم، الي زمان ما شربت معه قهوه، يمكن ولا من اسبوع يعني، ما عم بفضى، عنده شغل كتير. فالله يعطيكم العافيه ويعطيه العافيه يا رب ويخلي لي. طلع ايدي، قال لي هلا بشوفوا ايدي، قلت له معلش ما في مشكله، انا ما عندي مشكله. وهون يا صبايا فاقوا الولاد، حبيت انه افطرهم، فكنت سلقه بيض وبطاطا قبل بيوم، فزاد عندي قلت بفطرهم ياهن الصبح. فاكلوان الحمد لله رب العالمين، كله نعمه. وراح اسوي ان شاء الله اليوم اذا الله راد مسقعات الخضر، او بتقولوا لها لحمه بالفرن، او السبع دوال، شو بتقولوا لها والله ما بعرف، فاكتبوا لي بالتعليقات عنكم شو بتقولوا لها. وراح اسوي لهم كمان بوظه بالبسكويت البارد. البسكويت السادة عفوا، بتطلع بوظة باردة بالكريمة الشانتين، كتير طيبة ورح تعجبكم، خليلي قلبكن أنا. باعتبارهم ولادي لعب بطلعوا لفوتوا. أجي نهار جوزي المساء تقريبا شي الساعة 10 المساء، أخدهم على الحديقة وطعمهم بوظة. ولادي متعودين إنه يوم والتاني أبوهم يطالعون، بس ما عم بفضى، فسويت لهم البوظة بالبيت، كتير عجبتهم، كتير حبوها. خليلي قلبكن، الله يسعدكن يا رب. وهلا رح نرد على أول تعليق من الصبية. بتقول الصبية إنه مين من البنات بتشبهني أكتر الشي، وليش ما بظهر على القناة. هلا أول شي أنا قلت لكم إنه أنا ما حطيت غير النقاب 3 شهور وشلته، والكفوف شايلتهم من 3 4 سنين، ما بحط كفوف طاول لأني شوب، وبصراحة كان قبل أحط، هلا ما بحط. وإنه أطلع على القناة فيمكن كتير كتير صعب، كتير من المستحيل إنه أطلع. ومين من البنات بتشبهني؟ يمكن بنت تقى أكتر الشي. هلا أول شي كان تبارك تسنيم يقولوا لي خواتي أو رفقاتي لا أنتي أحلى من بناتك. هلا لا، بحس تقى بيقولوا لي إنه تقى بتشبهني كتير. وكتير من البنات رفقاتي أو شي بيقولوا لي ولادك بيشبهوا أبوهم أكتر. فالعلم عند الله سبحان الله. بس بطبعها ما بتشبهني طاول لأني عصبية ونفسية يعني، ما بعرف. والحمد لله رب العالمين، بس دمها غيلي يعني، بتحب بترقد بتلعب يعني، الحمد لله رب العالمين، ما كسولة. ايه نشطة الحمد لله رب العالمين. انه ليش ما بطلع على القناة؟ يعني بصراحة هديك المرة جوزي ما كان شايف التصوير، كنت عم بمسح سكرتون والمراي وهيك. فقال لي والله يا مرتي انت شوي شوي عم تتطوري، فهذا الشي ما بعجبه. فما اظن لكم انه اطلع طاول طاول على القناة، ما بريد يعني. عرفتوا كيف؟ لو كنت انا عم بطلع على الشارع مثلا شايلة عن وجهي، بس ما بطلع، انا طلعاتي كمان كتير كتير قليلة على الشارع. جوزي مأمن لي الحمد لله كل شي للبيت، فقليل لحتى اطلع، واذا طلعت يعني هن بس زيارة رفقاتي، مو اكتر من هيك. والحمد لله رب العالمين، هيكون جوابتك. ومشان اللبس الشرعي يا صبايا، في عالم هلأ يعني كانت قبل تطلع شايلة عن وجهها، بعد ما انتشرت على اليوتيوب صارت تحط يعني لبس الشرعي، مو والله مو خوف من رب العالمين، لا هيك مشان ما يعني حدا يشوفها او هيك يلتمح فيها. فانا الحمد لله رب العالمين، بالاول كنت حاطته وبعدين شلته، ما بتعرفوا رب العالمين جوزي يهديني وارجع احطه، ما بتعرفوا يعني، عن جد امط عليه وقلت اجيبه. بس بصراحة يا صبايا ما بخبي عليكم، انا معي وجع أدنين، فبدوخ كتير، بدوخ وخصوصي بأيام الشوب. هلا أنا لي يومين كمان أدني عم بوجعوني، فبخاف أقوم أطب يعني بالشارع وأقوم يكون ولادي بإيدي، يعني مشكلة. عرفتوا كيف هيك يعني؟ أنا من هي وجهة النظر يعني، بحب إنه أفيدكم فيها وأفيد حالي فيها، إنه الواحد بيحسب حساب لأولاده بس، مو أكتر من هيك. وهون الصبية بتقول ما عندك أخوات بيجوا لعندك؟ هلا من ناحيتي إلي، أجت لعندي أختي هديك السنة، تقريبا من 4 5 شهور كانت عندي، ما هي سنة كاملة يعني. أختي أصغر مني يعني، بصراحة أمس كلكم كتبتولي إنه أنا أصغر الشي، لا الحمد لله رب العالمين ماني أصغر الشي، في أختي الأصغر مني وفي أخ أكبر مني. يعني اللي إحنا آخر 3 لأمي يعني، آخر شي أخ أكبر مني بسنتين وأخت أصغر مني بسنتين. عرفتوا كيف هيك؟
الحمد لله رب العالمين، وكلاتنا متزوجين وكلاتنا عنا أولاد الحمد لله، والله يفرحكم في أولادكم وخلي لي قلبكم على التعليقات الحلوة اللي وصلتني منكم. ومن ناحية إخواتي إنه ما حدا بيجي لعندي، أهلي مقيمين بسوريا وبيت حماي بسوريا، وما عندي حدا من أولاد حماي أو حدا هون من بيت حماي أبدا أبدا. ومن ناحية أهلي أجا أخوي لعندي تقريبا 4 5 سنين تقريبا، سكن جنبي وبعدين راح سكن بأزمير بتركيا. واختي كمان سكنت جنبي تقريبا شي شهرين كمان واخدت وطلعت على اسطنبول، كمان سكنت باسطنبول. اخواتي عندي 2 بعنتاب، 2 بعنتاب واخت بعنتاب، و2 بسوريا في حلب واخت بحلب. يعني عندي 3 بحلب والحمد لله رب العالمين، الباقي بتركيا. ايه والله، وما منزور بعضنا تقريبا ما حدا بزورني غير اختي، وانا رحت لعند اختي ونزلت كمان لعند اخواتي عنتاب مرة. فالحمد لله رب العالمين على كل الاحوال. اللي فاضي بجي لعند التاني، هيك عنا يعني. ايه والله يحميهم يحمي لهم ولادهم بصراحة. كل مين لحق شغله وبيته ومصروفه، وشفتوا انتو الوضع بتركيا كيف، الواحد يا دوبه بس تلحق يلحق امور بيته، يعني ما اكتر من هيك، ولاده وشغله. والحمد لله، الله يرزق الجميع يا رب. وانتوا قولوا لي انتوا منين عم بتتابعوني، من تركيا، من برات تركيا، بأينا ولايات من تركيا؟ هلا انا بحب انه اطلع على اسطنبول. امس كمان قلت لكم انه بدي اروح على اسطنبول مشان اقضي لي كم يوم على البحر. فكلاتكم قلتوا لي ليش انه جوزك ما بيطالعك او شي. انا جوزي قليل كتير لحتى يفضى، ولما بفضى في فترة الشتاء يعني احيانا بعطل لحد، بس في فترة الشتاء. أما في فترة يعني الصيف بيكون كتير كتير عنده زركة وعنده شغل، وبالشتاء ما بنطلع. يعني طلعت مرة على اسطنبول كان في فترة الشتاء، ونزلت مرة على عنتاب في فترة الشتاء. فأنا مشتية إنه أطلع أسبح، يعني مقضيين شي 20 سنة نحنا على البحر. وهاي الذكريات ان شاء الله بدي احكي لكم عليها بالفيديوهات الجايه ان شاء الله اذا الله راد. هون رح احكي لكم على البسكويت الباردة، كتير طيبه وكتير حبوها اولادي والله. طلعت مثل الجاهزة اللي عم نشتريها من برا. جبت ظرف كريمة شانتين، وعندي الكرتونة فيها ظرفين تانيات، قلت بلكي ما كفى، بس ظرف ما شاء الله طلع بركة. فصفيت البسكويت وبعدين ضفت له للكريمة الشانتين نص كاسة حليب ومعلقة مربى الفريز. طلع كتير طيب وعطى طعمة الفريز. ولادي طاول ما بحبوا طعمة الفريز، يعني كتير عجبتهم كتير حبوها. وقلت بدي أشارككم فيها لأني صار لي يومين ما نزلت فيديو. عن جد أدني كتير عم بوجعوني، أنا في فترة الشوب أدني بوجعوني، وإذا بقوم من على الديوان لحتى أفتح باب البيت يعني بدوخ، يعني راسي بوجعني. فمشان هيك عم بحكي لكم يعني الصراحة، ما بحب انه الف وادور. هون فرمت انا الخضرة بصراحة. انا بحب انه اصفي الكوسة من المي، يعني ما بحب انه تطلع سقات الخضر يعني في قلبها مي كتير. فسبحان الله حكيت مع اختي وطلعت اختي بتسويها بغير طريقة، يعني اختي بتطبخها طبخة على الغاز، قال مشان يضللها مي. انا ما بحب انه يضللها مي، بحب انه تبقى ناشفة وجنبها لبن. بصراحة. وهيك حطيت لها معلقة دهنة وحطيتها بالفرن. وهون قسمت البوظة، وجوزي كان متأخر وطعمت الولاد البوظة، وبعدين عشيتهم ونيمتهم. وبصراحة بيركي هلا عم منتج لكم الفيديو، صار كم فيديو بنزله بقالكم انه جوزي مشغول. فبصراحة والله على طول مشغول. امبارحة كنت انزلكم مبتدا اقلكم فيه اذا صبايا انتو فايقين سهرانين شو عم تساووا شو عم تعملوا، مشان ندردش شوي مع بعضنا. يعني بشوف اذا ما حطيتوا لي تعليقات هيك وتسليت معكم رديت عليكم كلياتكم، بحس في شي ناقصني يعني بصراحة. وبحب كتير تعليقاتكم وطريقتكم هيك بالحكي معي، بصراحة بحسكم كأنكم كلياتكم تعرفوني. خليلي قلبكم انا، وعلى اخلاقكم الحلوة وعلى ذوقكم الحلو. الله يسعدكم يا بنات ويحققكم كل شي بتتمنوه يا رب. وما تنسوني من دعواتكم الحلوة، يعني إذا أنا ما ذكرتكم تدعوا لي، ما بتدعوا لي، فادعوا لي يا صبايا. الله يريح بالي هيك ويجمعني مع أهلي وأحباب قلبي يا رب. فالله يسلمكم يا صبايا، وتعوا خذوا لكم كل مين قطعة بورد على قلبه، بس ما بكفوكم، بس هيك ضيافة. خلي لي قلبكم، الله يسعدكم يا رب. وما تنسوني قلت لكم من التعليقات الحلوة ومن اللايك مشان يرتفع الفيديو. فالله يسعدكم يا بنات. هون شوفوا البنات عندي شفتوا انا عندي هي جنينة البيت بطلع بلعبوا فيها، طلعت لهم البوظة فاستغربوا يعني هي منين اجت. فهن كانوا عم بتفرجوا علي بصراحة انا عم بسويها. اي والله. فشوفوا اعطوني رايكم في هي القطقوطه الصغيره. على فكره قلتوا لي قصه شعرها ما حلوه، في صبيه كتبت لي قصه شعرها قال ما حلوه خديها عند الكوفيره. هلا هي القطقوطه بدي اخذها على الكوفيره؟ اي ما بتستاهل، طرف على ايدها بتقول انا. بالعكس لقيت قصة شعرها كتير حلوة وكتير لبقت لوجهها، كان شعرها كتير عم بيجي عيونها.
إيه بقى هلا شعرها مخربط ما بين، بس والله كانت كتير القصة مدورة وحلوة على وجهها. خليلي لكم الله يسعدكم يا رب. وشو بدي اقولكم كمان، هون وصلت معكم لنهاية الفيديو، ان شاء الله يكون انبسطتوا واستمتعتوا فيه. ما تنسوني من دعواتكم الحلوة واشتراككم بقناتي عشان تكبر بوجودكم. بشوفكم ان شاء الله في فيديوهات جديدة، وبدي اقولكم ضلوا بخير على طول، وبدي اقولكم سلام.